أنا دايما بقول إن المرأة المسلمة أولى بعلوم العصر من أي امرأة تانية. ليه؟ ليه؟ يعني ايه علوم العصر؟ مش الخزعبلات بقى والطاقه والشكرات بالضبط. نعم. لانه هذا ايضا استاذا بعد اذنك هذا ايضا موضوع حقيقه شائك وصار منتشر وادى الى نتائج وخيمه جدا. نسبه جداً. المصدقين منه مصدقات نساء. يلا يقول لك ايه؟ يلا عشان هناخد طاقة سورة النور. استغفر الله استغفر الله. ده انا اقول لك على مثال لسورة النور دي اسمها الأمثلة في القرآن. ليا رسالة من رسالات الماستر في أساليب التربية المستنبطة من المثل القرآني في الحقبة المدنية. مش عايزة اقول لك المثل الناري والمثل المائي والمثل الترابي، كل الكلام ده هم خدوا وسحبوا ده على طاقة الله سبحانه وتعالى. أتم الدين، اليوم أكملت وأتممت، خلاص الدين كامل. مش هتيجي أنت تقول لي بتضحكوا بيه على النساء. مسكينة المرأة والله. ليه؟ تبغي حب، تبغي عاطفة. بالله عليكي لو جه حد أب أو كذا أو زوج أو أيا كان، إحنا هنطلع بره إطار الرجولة دلوقتي. لما يجي يجيب لك هدية من ألماس ولا يقول لك كتر خيرك، شكرا ليكي يا ست الكل، جزاك الله خير، أني عندك أخير، مش أنت لوحدك. كل النساء اللي هتسمع ده تقول لك يعني لا ضير انهم يجيبوا الاثنين، يعني طبعا نعم. يعني هاتوا ده وهاتوا ده. ولكن انه الاقرب للنفس هي المراه كده، محتاجه بس شكرا كتر خير، لكن تحت وتقليل وتقليص وكذا، تدور على نفسها وذاتها فين. الجزء اللي بتقولي عليه انا كامراه مسلمه تخاف الله عز وجل ورسوله، وكما تحب ان تراني يا رب. ينفع تكوني في محفل ويتكلموا في موضوع وانت مش عارفه؟ اعرف شيء عن كل شيء ثم تخصص في شيء كأنه هو كل شيء. أنا في طبيبة وعندك اللهم بارك صاحبة علم فقه، وفي أستاذة مهندسة وماله. خدي علوم الدنيا وخدي علوم الآخرة وخدي الأمور اللي ينفع ما حدش يلبس عليكي فيها ويقول لك لا ده فقه، لا ده مش فقه، لا ده لا ما ينفعش انك تعملي كده. لا بتقول لك لا اصل هو ما ينفعش، لازم الزوج طالما قال لك اخلعي يبقى عشان الزوج. يا بنتي لا طاعة لمخلوق في معصية. لا ما هو قال لي اعملي ده فانا عشان الزوج امرتك. شو لا ما ده فقه برضه. النقطة الثانية من علوم الدنيا، وصدقيني يعني إن كان أوروبا كانت خدته بعد العلوم، هذه العلوم بعد الحرب العالمية الثانية، ونعرات النسوية بدأت عندهم شبهنا احنا خالص بعد الحرب، احنا لا، احنا محتاجين جزء خاص، إدارة الوقت. انت امرأة عاملة كيف توازن بيت وزوج وعيال وعيال ومجتمعيات. إدارة الوقت. رقم 2 مهارات الكلام. امتى اتكلم وامتى اسكت وامتى اسكت، ده احسن اتكلم وارد عليهم. صحيح. امتى اترفع عن المستوى اللي موجود، امتى لو انا في قرابه درجه اولى وعيله وزوجات ومثالي والدنيا وحما موجوده والدنيا، ايه الكلام اللي يتقال؟ كيف اعامل زوجي برغم ان احنا متخاصمين وهو عامل فيا كده، لكن بره قدام اقول له ايه لما يجي؟ طب لو هم حاولوا يوقعوني، لا يعني هو انت لازم مش ايوه معلش لما يجي الزوج ما بعرفش اعمل كده اللي تشوفه، وبعدين بقى لما تروحي البيت وبخدي حقك براحتك يعني، بس على الاقل دي. فدي مهارات، مهاره لبس الحجاب اول مره، يا ودي طول ودي معوجه قوي صحيح. وبعد كده تك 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 خلاص ثواني. دي مهاره. الاداره علم لازم نعمله، اداره فن التفويض. امتى افوض اللي قدامي وادي له كينونته، امتى اخلي اللي قدام. وعلى فكره دي في حتى قياده الفريق، يعني لما تقولي لي قياده فريق انا محتاجه اشوف مين اللي يقوم دوت وفوض. تفويض المهام، اولويات العمل، ده علم معلش احنا كمسلمين اولى بيه، وانت كامراه مسلمه انت اولى بيه. الاقناع. الاقناع ده اجي فيه ازاي؟ يعني اثر وعائد، اثر وقناع، ازاي اجيبها وازاي اقنع اولادي، وازاي اللي في مرحله المراهقه المبكره اقول لهم ويبقوا هم كانهم هم اللي عاملين من نفسهم. ازاي اخلي زوجي بصي التحول من هنا يجي اللي انت لا واللي انت شايفه، بس انا بقول كذا كذا كذا، وبرده اللي انت شايفه اللي انت عايزه، فيتبنى. ازاي يتبنى وجهه نظري 1000%. يا زنانه يا نكديه اللي كذا، هو انت على طول لازم تقول هو انا مش عارفه لازم اعمل لك ايه؟ لا فدفن لا ضير. النبي صلى الله عليه وسلم ما جه مثلا نتكلم عن فن التحفيز، وده مهم جدا للطفل وللكبير وللزوج. فن التحفيز، النبي صلى الله عليه وسلم من يأتيني بخبر القوم، كان في الأحزاب
والريح تصفصف وكذا، ومحدش شايف حد، ولا يأمن أحدنا على بولته. الصحابة كانوا بيقولوا كده، مش عارفين نروح، ولا يأمن أحدنا على بولته. فيجي النبي صلى الله عليه وسلم، طب من يأتيني بخبر القوم وله الجنة ما قام منا أحد. سيدنا حذيفة روي الحديث قال والله ما قام منا أحد. ثالث مرة، طب من يأتيني بخبر القوم وله الجنة وأضمن له الرجوع. فما قام أحد حتى قال قم يا حذيفة. لا ما نعديش. ايه الثلاثة دول؟ عطاءات، مفاوضات، حاجة اسمها 50-50. أنا طالع كسبان من التفويض وأنت كمان طالع كسبانة من طاولة المفاوضات دي. لا دي إدارة ودي علم. تقولي لي إن أنا أبقى امرأة ناجحة، خدي الكوليكشن كله على بعضه، خدي المجموعة كلها على بعضها وابتدي وظفيها. أنت تقدري توظفيها في مجال الإعلام، أنت تقدري تجيبي سؤال تحفيزي للجمهور ويقول كذا وهنناقشه، وما ابتدي تناقشيه قولي آرائهم، قولي هم تصرفاتهم. هي ده. اقنعكم ازاي بالامر؟ اثر وامكانيه، ده الاقناع. لما تيجي دوره الاقناع بلخصها لك في ثانيه. اثر وامكانيه. ايه رايك نجيب لك المسحوق الفلاني اللي بينظف وبيباير، ادي اثر. وسهل جدا عليكي الامكانيه. نعم. هيوفر لك 50 قروش. شفتي لما اقتنع. يوم ما اديكي فكره، ها، من قال سبحان الله 100 مره له 1000 حسنه. شو انطلقت القافله. يعني شوفي العطاء. لا واحنا نعبد ربنا ويعني ايوه لا يعني لازم نقول كذا. ماشي يا ست اعبدي براحتك كذا، بس الله سبحانه وتعالى عطانا. شوفي فهماني يا استاذه خولة؟ ده اللي احنا محتاجين نتعلمه. صدقيني لو المراه المسلمه اشتغلت على ال8 جوانب، علمي وثقافي واجتماعي اشتغلت على نفسها في هذه، ببساطه الحاجه كلها مجانيه على النت، على اليوتيوب كلها. صحيح. رقم 2، وظفت امورها بتنظيم واداره الوقت الصحيح. رقم 3، عطت لامتها ولنبيها. ياه تعالي يا استاذه خولة يا بتاعت قناه الانيس وعملتي كذا وكان ليكي بصمه، فرح بك النبي صلى الله عليه وسلم. ياه لو اثر لبرنامجك اثر في الجزائر كلها، واقتدت النساء بهذه الفكره اللي انت قلتي بيها، وبقى مش عايزين نتكلم بلغتهم، بقى ترند وهاشتاج عالمي واول كذا في تبني فكره ايمانيه سلوكيه خلقيه تفيد الجزائر. وقول انا خولة من الجزائر فعلت كذا وكذا، ارضى يا رب. ايه رايك؟ آمين. بس